السلام عليكم. الحلقة هذه نشوفوا نسيم وهو مروح في البوطي، ويوريونا بلي راه وصل للجزائر. ومن بعد نشوفوا دريس بعد ما شاف يماه وما بغاش يحكي معاها، يروح للدار ويقفل على روحه يعتكف. ومن بعد يجي هاني يقول له ليك ليك آية راهي في التلفزيون، استضفوها، فتحت محل تاع كاطو استضفوها. قولي لنا كيف حتى اكتشفتي الكاطو هذا يرحم والديك؟ هل ساعدوك فيه علماء واحد اخرين؟ هل نستطيع اعتبارها براءة اختراع باسم آية؟ يزيد دريس يشوف يماه في التلفزيون يولي يتعصر، ما حكموه les gaz ولا في كرشو، يقول له طفي عليا طفي عليا التلفزيون، يولي يطفي له التلفزيون. ايوا نشوفوه يقول بوي مايا ان شاء الله بنتك تلقى ما خير مني. ومن بعد نشوفو آية دارت عيد ميلاد انيا، يولي يصوني الباب. ايوا تجي الفرازه تاع المسلسل، توحشناها خاوتي. ديما نقول كاينه حاجة صامته، وش هي؟ هي وثريتك الزينة ما كان تجي تقول لها والله غير خرجتي comme star في التلفزيون. نقول لك جيتي تشبهي ناول الزغبي، بقول لك الماريا كاري. وتقول لها رؤوفه ويستنى فيك لتحت. ايوا بعد تزيد تروح عند توته تقعد تشر لها على نجمه، تقول لها هذه ماشي هي اللي خرجت من الخارج. تقعر فهمتي، هذه ما كاش كيف ما تبغيهاش في المسلسل. ايوا بعد نشوفوا رؤوف مع آية، يقول لها كامل جابوا cadeau لانيا، انا جبت لك cadeau ليك انتيا. ومن بعد يجبد لها يمد لها زوج مناكش ولا ما باليش انا وش في هذيك. يقول لها المهم يا راكي مسامحتيني دركا، تقول له بشرط ما تزيد تخبي عليا والو، يقول لها OK bébé. نشوفوا المهيبلات الشفافي جميلة تلبس لها في الذهب تاعها وتقول لها يا اخي بنتك هذيك ماشي متربيه، راهي تخرج مع ولد عمتي زكي اللي سكرو هذاك. تلبس لها السلسلة تاعها تولي تجي ماريا لقاء الحنوشه، تقول علاه راكي لابسه السلسلة تاع يما، وتنحيها لها. ومن بعد يجي راح يتهاوشوا، يولي يجي احمد تقول له المهيبله حميده حميده جري عليا راهي تحقر فيا. اللي يجي احمد لا حلي عينك تزيدي تلاحي ليها، ويضربها بكف. تقعد نص ساعة وهي شاده خدها تحسب نحات ضرستها. صبر تراه جميلة تبان لي راح تعطس وما نعرف راك فين. بعدين نشوفو عماد راقد، يجيو يعيطولو يقولوا له هاي يحوس عليك نسيبك ووليدو، يولي ينوض. عماد خاوتي 18 حلقة ما بدلش تريكو. تخيل 18 حلقة ما تدوش مع كيف حاملينو في الدار. يولي يهبط لتحتها يلقى نسابو وبويو، يوليو يقولوا له مرتك هاي بالكرش، نكتبوا الطفل على اسمك. يقول لهم الطبيب ما يكذبش، يوليو يتنشعوا يقولوا له سماك مزاك تطعن في شرفها. يزيد يقول لهم وقتها هذا هزت الكرش، يولي بويها تلحق له لهنا، يقول له وليدو هيا كركر كراميميا، يقول له انت ما بقاتش هضره معاك، يقول له بيناتنا الشرع. يولي احمد يقول له وليدو باللي راهي امك جميلة هي اللي بعثت ال cadeau، يولي يطلع عند جميلة مسكينه ويزيد يقول لها علاه يا يما وانا نحبك وانا نبغيك وانتي فرقتي بيني وبين نور، وعلى بالك باللي نور راهي بالكرش ما هكذاك تزيد تموت خوتي. زاد كمل عليها المخلوقه، مات هو مازال يشكي لها في همه. بعد يروح تولي تجي ماريا تلقى يماها مات، تبدا تعيط وتبكي. نهار الجنازة نشوفوا آية تبكي، ويجي نسيم داخل يدهش ويسقسي ماريا شكون اللي مات، وآية تبكي. ما تقولي لي جميلة اللي مات، تقول له ايه، يبدا يعيط ويبكي وآية تبكي، وباباه يجي يحضنه وآية تبكي، وعماد بدل التريك وآية تبكي. والسلام عليكم ورحمة الله.